وحياه مامة فخامتك. طيب وحياه سوزان تسامحني عشان شتمتك وانا واقف في الميدان. كان المفروض اجيبك وتشوف شعبك حبيبك علشان تاخد نصيبك من الحب ومن الحنان. انا اسف وبصراحة اصلي ما كنتش اصيل يا معلمني الاباحة. نفسي ارد الجميل يا مظبط اهل بلدك اكتر من اسرائيل. هتقولي اللي فيها هقولك فيها فيه. انا اسف اني سبتك تخلع من غير حساب. كان المفروض حسبتك زي ما قال الكتاب. ما بننساش الجمايل والشعب في قلبه شاي وهنعمل فيك عمايل والبركة في الشباب. فيه اكتر من حريقة وفي كل بيت شهيد. فاكر اهل الدويقة فاكر قطر الصعيد. طب سرطان الخضار والعيشة الغالية نار والمعبر والجدار ولا الفكر الجديد. اسف علشان سكتنا طول الوقت اللي فات وانت مسود حياتنا وبتسرق مليارات. دلوقتي الفرصة جاتني وححاسبك عاللي فاتني وهرد حقوق بلادي واخد حق اللي مات. اسف لجمال وعزمي ولصفوت والسرور كل اللي مصوا دمي ولسه في القصور. اسف علشان سايبكو وحياه بلدي لاجبكو وفي التحرير بنلكو احلى واجمل.